إيران عمالة تحقق مكاسب على أرض الواقع. اللي حضرتك شايفه ده لأول مرة 3 طيارات أمريكية من طراز F-15 و F-16 بيقعوا في الكويت. الحقيقة إن خرجت وزارة الدفاع الأمريكية قالت إن اللي حصل ده ما هواش من إيران، لكن اللي حصل ده كان من قوات الدفاع الجوي الكويتية، وقالوا إن هم سقطوهم بالغلط. طبعا أنت عشان توقع F-15 أو F-16 فأنت لازم تكون على درجة كبيرة جدا من إنك تستهدف طيارتين زي دول، فمستحيل طيارتين بالقوة دي يقعوا بسهوله ويقعوا عن طريق الغلط. فاللي حضرتك شايفه دي الطياره وهي بتقع، وكمان ده فيديو للطيارين وهم بينزلوا من الطيارات. الطيارين ما حصلهمش حاجه، لكن اول ما نزلوا في الكويت بداوا مواطنين من الكويت يوقفوهم، وكانوا فاكرينهم تابعين لايران. اول ما وقفوهم لقوهم بيتكلموا انجليزي، وشافوا الهويه بتاعتهم لقوهم طيارين امريكان، فاخدوهم وسلموهم للقاعده بتاعتهم. هتقول لي ايه اللي بيحصل دلوقتي؟ هقول لك ايران كانت بتلعب لعبه ذكيه جدا، ودي لاول مره تلعبها بالطريقه دي. اولا لما احنا شفنا اول استهداف حصل، الاستهداف ده ما كانش غرضه ابدا ان الصواريخ اللي هم بعتوها دي توصل، يعني هم ما كانش في دماغهم ان هي توصل وتستهدف اماكن. طب هم كانوا بيبعتوها ليه؟ ببساطه كانوا بيبعتوها علشان يفتحوا ثغرات للمسيرات وللصواريخ الانشطاريه اللي بداوا يستخدموها النهارده وامبارح بالليل. هتقول لي بس هم استخدموا الصواريخ دي وفتحوا الثغره في القبه الحديديه. ما هم عملوا كده، بداوا يبعتوا صواريخ ملهاش لازمه، فتحوا ثغره في القبه الحديديه، لكن بعد كده رجعوا تاني. هم عرفوا الثغره خلاص وفتحوها، بداوا ان هم يمهدوا للثغره الثانيه. ايه هي؟ في قطر في قاعده العديد رادار FPS 132. الرادار ده عنده قدره قويه جدا ان هو يجيب مدى ويمسح مدى 5000 كيلو متر. يعني يكفينا اقول لك ان الرادار ده تقريبا هو واخد سماء الخليج كلها، مش قطر بس، الخليج بالكامل، لدرجه ان هو ممكن يوصل لموسكو. فانت متخيل قوه الرادار دي عامله ازاي؟ الرادار كان بيدي تاخير 7 دقائق، الا ان وقت الاستهداف ادى تاخير دقيقتين بس، وده اللي خلى قوات الدفاع الجوي ما تقدرش ان هي تستهدف الطيارات او الصواريخ اللي جت استهدفت الرادار. عايز اقول لك ان الرادار ده تكلفته 1.1 مليار دولار. فتخيل بقى قوة الرادار ده والانظمة او السيستم اللي هو فيه عامل ازاي، وتكلفته غالية قد ايه. فبالفعل ايران قدرت انها تستهدف الرادار ده وتوقف حركته تماما، وده اللي خلاهم دلوقتي عندهم ثغرتين: ثغرة بالنسبة لسماء الخليج والقواعد الامريكية، وثغرة تانية بالنسبة للقبة الحديدية بتاعة الكيان اللي ما يتسموش. فهم دلوقتي بالنسبه لهم السماء اكنها مفتوحه. علشان كده من ساعات بس بداوا ان هم يعملوا عمليه الوعد الصادق 4، ودي العمليه اللي قدروا ان هم يستخدموا فيها صاروخ من نوع فتاح 2. والصاروخ ده ليه قدره، يعني يكفي ان اقول لك بس ان هو لو نزل على مكان بيوصل لمدى كبير جدا، ويقدر ان هو يخترق المدى ده حتى لو قوات الدفاع الجوي موجوده من كتر سرعته. فعمليه الوعد الصادق اللي هم قالوا عليها دي كانت عمليه انتقاميه. فاللي حصل ايه؟ ان هم قالوا ان هم استهدفوا مكتب رئيس وزراء اللي ما يتسموش، اللي فيه كلام من امبارح ان هو مختفي، ما خرجش حتى اتكلم، ما طلعش في بيان لحد دلوقتي. من ساعه الفيديو اللي اتكلمنا فيه امبارح هو برضه ما ظهرش. كل اللي اتقال ان هو لسه في مكتبه وشغال ومفيش اي حاجه، لكن لحد دلوقتي هو ما ظهرش اصلا، مفيش حتى تويته ليه، مفيش اي حاجه. ففي ربط ما بين ان العمليه دي او فتاح 2 نزل على المكتب بتاعه وفعلا استهدفه، خصوصا ان الكيان دلوقتي بيعمل عمليات فيها غشامه. هو بيدخل دلوقتي بيستهدف ناس المفروض ان الناس دي كان صعب الوصول ليها، قيادات مهمه جدا في لبنان، قدر ان هو يوصل لها وبالفعل استهدفها رسمي واعلنوا ده. فهل ده في ربط ان هم بينتقموا لرئيس الوزراء بتاعهم؟ لحد دلوقتي محدش عارف، ومفيش تاكيد هل فعلا هم قدروا يوصلوا له وان هو راح، ولا هو فعلا في مكتبه. كده كده زي ما قلت لك هو الكيان ما بيعلنش الحاجات دي، يعني هيفضل مكتم لحد ما يوصل لمرحله ان هو خلاص هو مش هيقدر يكتم اكتر من كده، ان هيكون في مطالبات دوليه وفي اتصالات بتجيله، فاكيد هو ما بيردش على الاتصالات دي، فالخبر كده كده هيتعرف. ولكن السؤال ليك انت، تفتكر هو فعلا راح، ولا هم لحد دلوقتي بيحاولوا يلاقوا مخرج ان هو يطلع يتكلم فيه، خصوصا على الخسائر اللي عماله تحصل لهم لحد دلوقتي؟